بسم الله وعلى بركة الله. بسم الله وعلى بركة الله. بسم الله أوله وآخره. الحمد لله الذي أطعمنا وسقانا وجعلنا من المسلمين. الحمد لله الذي هو أشبعنا وأروانا وأنعم علينا وأفضل. الحمد لله الذي أطعمني هذا الطعام ورزقنيه من غير حول مني ولا قوة. بسم الله وعلى بركة الله. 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 بسم الله أوله وآخره. بسم الله أوله وآخره. بسم الله أوله وآخره. بسم الله أوله وآخره. الحمد لله الذي أطعمنا وسقانا وجعلنا من المسلمين. الحمد لله الذي أطعمنا وسقانا وجعلنا من المسلمين. الحمد لله الذي أطعمنا وسقانا وجعلنا من المسلمين. الحمد لله الذي هو أشبعنا وأروانا وأنعم علينا وأفضل. الحمد لله الذي هو أشبعنا وأروانا وأنعم علينا وأفضل. الحمد لله الذي هو أشبعنا وأروانا وأنعم علينا وأفضل. الحمد لله الذي أطعمني هذا الطعام ورزقنيه من غير حول مني ولا قوة. الحمد لله الذي أطعمني هذا الطعام ورزقنيه من غير حول مني ولا قوة. الحمد لله. الحمد لله الذي أطعمني هذا الطعام ورزقنيه من غير حول مني
ولا قوة. الحمد لله الذي أطعمني هذا الطعام ورزقنيه من غير حول مني ولا قوة. بسم الله وعلى بركة الله. بسم الله وعلى بركة الله. بسم الله أوله وآخره. الحمد لله الذي أطعمنا وسقانا وجعلنا من المسلمين. الحمد لله الذي هو أشبعنا وأروانا وأنعم علينا وأفضل. الحمد لله الذي أطعمني هذا الطعام ورزقنيه من غير حول مني